صلى على محمد وال محمد. من طريق يا حسين الكل راح تطلع تخدم تمشي، الكل راح يشبه متجهة الى شيء واحد هو الحسين عليه السلام. بس خلينا نسال انفسنا قبل لا نطلع او نخدم مثلا، شنو الراد الحسين عليه السلام؟ سويته؟ صليت؟ اصلحت نفسي؟ كفيت الاذى؟ لو لا المشي بدون معرفة مجرد تعب هم تحصل عليه ثواب، لان هذا كرم منهم. المعرفة مطلوب، لان رايح الشخص هو امام مفترض طاعة، مظلوم سفك دمه لاجل تثبيت الدين وكشف حقائق من اخذ الدين غطاء لهم. لا نخلي خدمتنا ومشينا مجرد شيء سنوي، مراسيم نأديها وبس. لازم تنقلنا الى شيء جديد، مثل صلاتنا تكون بالمستوى الافضل، محاربتنا لانفسنا، نؤمر بالمعروف وغيرها من الامور الجديدة. وخلي ببالك الامام صاحب الزمان يشوفك ويمشي وياك. خلي هاي السنة مشيتك تختلف عن كل سنة، ولا تنسون من صاحب الزمان، اهدوا له خطوات وتعجيل فرجه. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.